سيدة زين. لو قرايه فاتحه، يعني نعطيك قرايه، صارت عندك فاتحه مو؟ لا، اي فاتحة، ليش ما جيت؟ ما جيتك. وتريد هنا قرايه فاتحه؟ ها؟ لا، تريد قرايه فاتحه؟ اعطيك 10 هنا؟ انا ما اريد قرايه فاتحة، الله لا يعطيك ولا يخليك. انت شنو تريد؟ اعطيني من الحصة مالتك، جاي تاخذ بيا ورق ورق، تستلم كله ورق 10 15. انا مستلم بك 10؟ اي، مقاطعي، اي. انا منو قال لك؟ من جاي يقول لك؟ العباس قالوا لي. اي. في الحسين قالوا عمير طق طقه بيك. اي صحيح. اي. هذا اول شاهد. اي. اي، زين. مهروش شنو مهروش مهروش وطاح بكروش. هذا اي، مهروش وطاح بكروش. مهروش وطاح بكروش. وهاي مو مهروش وطاح بكروش، اول ما صورتك كنت تبيع بوتيته وبصل. اي. وهسه شو تبيع؟ وهسه شنو خليت على اساس ورد؟ انا مخلص حالي حالي. باجي مخصص باجي. شنو زكي شام؟ تعال بالله شويه، شنو زكي شام؟ زكي. اي. زكي طلع الدخل، طلع الدخل، زكي طلع. والعب هذا بيع الصبح. نشنش نشنش. هذا.